أول التحية لأعمامي وأخواني يسرة عيال البلد، وحمد لله على السلامة على خروجي من السجن. المرابع دي مهداة لونه بسيطة في حقهم. التحية للعم حميدة عبد الهادي، والتحية لكم كلكم يا الغدركم في مكان أبواتي. انتوا العزة، انتوا اللي بتطيعوا المتمادي، يمين عليكم علي يا أسود فزعاتي. ده صغيرهم لخسيمه دايما فالق. التحية والتقدير لعيال محمد وعيال مالك. نرجع تاني لعيال بلد الطلوبة جراري، ما بتخاف من زول إلا من الخالق. نحن قبيلة شامخة يا أمنية، المفروض المشكلة كان كبيرة ولا كان صغيرة نقعد نجلس سترة بننهيها، لكن للأسف الما دايرين حلل المشكلة من القبيلة وفيها. لكن برضو الرايت ليك الله بتجيك، لابد من انت تقبل بيها. الدنيا ممر والآخرة مغر، لابد من كلنا نرحل ليها. يوم جاب الخبر ناس فرحانين وناس شمتانين وناس زعلانين، وأنا من ضمن الناس كشحت شيء الصباح أصبحت باقي حزين. أنا شاعركم يا عيال البلد، يا راسحكم بتهاب منه حتى الشواطين. أبلاغات كيديات وليها الجميع عارفين. القانون ده جاب العدلي، يا خمشوا أزعلوا لو انتم ما عارفين. الناس اللي قبضتوهم ديل عيل بطلتوا عملون، من قبيضتهم انتم ما مستفيدين. عيال البلد ديل فخورنا وعزنا، وبعد ده طلعوا بريين. عيال البلد ديل فخورنا وعزنا، وبعد ده طلعوا بريين. والله بعد ده طلعوا بريين، والما فيك ما بتبقى ليوم الدين. التحية والتقدير للعمدة عبد المنعم النقي، والتحية تصل للمشايخة، والتحية تصل لناظر القبيلة وأعضاه، وتحية مجددة لأسرة عيال بلل، والتحية لكل زول بتمصوا القضية دي، ولا جهوية لا قبلية. مع خالص تحيات حسب الرسول عبد الله والدسمين. دمتم سالمين، تحيات وافرة، يا مراحب.